السلام عليكم وانا لله وانا اليه راجعون. الصديق ديالي واحد في الحومه ديالي توفات ليه العائلة ديالو تقريبا نقول كاملة في واحد الدوار، عرفتي الدوار كامل راب، كلشي راب. المهم لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. راسي انا كنت جالس في الدار ما بيا ما عليا، تسمعت ليلة الجمعة بالليل. الله يستر الله يستر. هذا الصديق هذا راه مشى دابا لمدينة ايموزدار في قرب مدينة مراكش. لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. لا حول، راه مشى، راه تيجيو نعزيو، راه غوتنا اللي اتصلنا به وقال لك راه شنو، قال لك حتى والدي تنقضوا، والدي راه تنقضوا بعدا، ولكن رابط لهم الدار. هذوك الديور اصلا ما مبنيينش، مبنيين غير بالحمري، ولكن في حد الدوار. لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. انا لله وانا اليه راجعون. هذا الصديق راه تنعرفو، راه ساكن في حومتي. وتحياتي لكم والى اللقاء في فيديو اخر. المهم هذا الفيديو هذا بغيتو الناس عبره، لان الناس تصلي وتصوم وتزكي، تصوم الاثنين والخميس وتبعد من الفواحش، لان الزلزال راه من المناكير. وتحياتي والى اللقاء.